سمعت صوت؟ ما قلت لك نظف يا الطيب عشان قزاز يعني. تعرف لازم نخليه نظيف. كم فلوس صديق؟ طيب. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع map اجنبي، واليوم معي ريان اوسس. هلا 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 والله. ايش رايك حركات بركات؟ وش يعني فضائي وكذا حركات ولا قاعد تمشي على الفضاء؟ على القزاز. لا خايف على القزاز لا ينكسر، فاهم؟ بس شوف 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 قزازهم اصلي ما ينكسر ابد. والله شوف ما شاء الله ما تشعر ولا شيء ترى شكله. طيب هنا كاتب warning lower your gameplay audio، يقول خفض ازعاج. لا تنسون كود ال item shop VSL، من زمان ما قلتها. كود ال item shop VSL، بس اللي يبغى يدعمني يحطه، يرسل لي على انستغرام او سناب. خلونا نبدا، بسم الله. والله اني خايف، قاعد تشوف؟ احس في غدره. اي والله. okay بسم الله. حلو. لازم تركز. حلو لازم تركز. كم التحدي؟ 50,000 V-Bucks. ما حطينا تحدي تصدق؟ يبيلها بعد المرة حقت كذي واضح التركيز. ما عليك. بيدي بدا. والله قزاز يا تحدي. تحدي شوف هو 30 level. okay ايوه. فوش رايك يكون تظهر الموتات؟ اي والله تطلع. طيب بين الاكثر موتات. ايه اذا فزت، اذا صرت انت اقل مني موتات لك $200. خلها 300 عشان 30 round. والله ايه يلا $300. اتحداك تفوز واتحداك تفوز. يلا راح. بس عاد هذه كيف هذه يعني كيف؟ والله بعيدة سلوم ذي مرة. بسم الله. يبغالك تيجي مع السريع. شكلها على السريع. برا. اقول لا يكون ندخل بالهذه. اي والله ندخل. لا يا شيخ. okay ريال ثلاث موتات جميل. اوه انتبه شوف هنا ترى فاضي. كويس انك علمتني، اصلا شايفها انا ابغاك تطيح فيها. والله فرق. يا رب تموت بالاخير يا رب. الحمد لله. القم القم. وش يعطيك حق اللقمة؟ الو ايش جاك ريان؟ النوم يا اخي والله. وش ذا؟ اصبر نصفر هذه العداد. ها يلا روح يا اخي والله صفر يا اخي. كنت ناوي نبلك بس ماشي. يا وص ما في تبليك اشوى. okay معنا سرعة. هذه السرعة. هذا يقول يا روح يا وحش. قول يسار. بسم الله. okay الله ياكله. اوه الحمد لله ما مت قطع شكلك. لا مت. حطها got you لعب علينا الحيوان. ايه محط يمين. والله العظيم مشكلة. يسار. يا رب يا رب control يا رب يا رب يا رب. okay اشوف الحمد لله. انا قاعد اشوفك. طيب هذا وشو؟ اوه شوف يطلع على فوق. قتله والله فخم في النص. فخم ايه يا ساتر. والله اول مرة اشوف ذا ال map يعني. هذا اللي قدامك ترى ما يطلق تدري. الحين ترقى وتجرب هذه. والله damn. والله nice والله damn. ترى هذا وش لازم نركز زين. bouncer. اي bouncer هذا easy ان شاء الله بس يعني. في باب. oh my god والله اني ما شفت الا ولا طاير. يا اخي متى اضافوها ذي القزاز؟ والله ما ادري. هذا خاص ترى ب season جديد لو ما تدري يعني. شكله ايه شكله. اوه حاط كل level فيه skip. والله nice يعني nice عشان ما تحس نفسك يعني. هذا 1 block jump. okay بسم الله. لعبتنا. والله ابغى اطيح الا شوي. okay طيب لو تلاحظ في اشياء غامقه وفي اشياء فاتحة. شوف. طيب ها وين نروح؟ هاي okay القم يعني يسار. شفت تنكسر. شوف هذه. اصبر. damn والله damn. wow what هذه هناك. ها لا block jump كامل. block jump جامل. ليش تروح هذه بعيدة؟ كلها مكسرة الثلاثة. هنا تعال هنا. هذا اللي قدامي. okay ضبط النقطة. فرق موتين. لا والله جاب العيد ريان. لا ما عليك انا جبتها. easy peasy easy peasy سويتها. زيد الموتات زيد. بسم الله. okay خذها بسرعة والله خذها بسرعة. صدقني خذها بسرعة. انا ليش اعلمك؟ لا تاخذها بسرعة. والله العظيم GG والله. الله لازم اسف على وجهي. بسم الله اخيرا. بسم الله. اوف هذا ما تطيح الحمد لله. okay هذا تطيح. لا هذا ما تطيح. حلو. فرق ثلاث موتات يقطعون القهر. روح يلا. روح انا روح انت. لا روح انت. كم واحدة معنا؟ okay شلون؟ على الطرف. لازم يعطيك العافية والله. كذا اقول لك روح. الخياس قد ما غشيم الحق اجل. لا الظاهر اني انا جبت العيد لانه ما بقى معي الا واحدة. okay كلها اطراف. طيب هنا يعني لازم نط نطه خفيفة. Okay. لا okay فهمتها باذن الله. الحين بجيبها كاملة. عجله شينا. ايوه بعدين الاخيرة. Yes سويتها. اما سويتها قهر. والله قهر. لا القم. بسم الله. Okay بوكي. الو سمعت اللمبوز؟ وش ذا؟ ما ادري وش. Recycler. Recycler. Hit the blue glass. What? Okay فهمتها. لا ما لحقتك والله يا حمار. تطلق وانت في الهواء صح؟ Yep. اي سويتها. اما سويتها واحدة بس. سويتها اي واحدة بس. Okay hold W. يلا راح يا ريال. قد ما غشيم الحقاه. يلا اشوى. طب لي سيجار. Okay صح الحين. راح. يا رب يموت يا رب. Okay. باب. ليش اعلمك انا؟ اروح اعلمك غبي. لا انا متى ما رقيت. هي تكفى كثر منها. الله ياك. هلا والله بالغالي. شو الاخبار؟ اول ما سويت كذا فجأة مت انا ما ادري ايش صار. يبي لها توزين ذي. لا Nice. في شيء ظاهر كانه القم بس حبيبي. يلا يا ربي موت. اشوى. اصبر كم موت انت؟ فرق واحد. يلا انا اروح ولا انت؟ بسم الله. راح انت اشوى. Wow والله فخمة. Okay فخمة مرة مع انها زحلقه بسيطة بس انها فخمة. والله كل شيء فخم بال map يا رجال. واحدة منهم fake قل ما قال الريال. والله قل ما قال الريال. انت ما تحتاج fake، انت تطيح حتى لو ما هي fake. شوف شماته تلحق صاحبها. ما بدا يتكلم. اي والله. بسم الله بسم الله. القم ناس move. كثر. ركز، انا اذا ركزت. والله ما كنت بقول شيء بس كنزل. يلا هذه لازم واحدة، اثنين، ثلاثة، let's go. خبرة. لا أول ما قال خبرة على طول ما مداني. بسم الله. لا طقيت بالغلط. اثنين، هنا واحد، ثم اثنين. وصلت الثاني ورجعت ورا. يا الله. بسم الله. لا أنا ما أضبط. الحقيقة والواقع. الله ياخذ ابليس الواقع. والله الواقع وقع بنا. اي والله يا رب. والله قريب. كنت اتوقع ما تعدى 10 موتات بس والله واضح فوق 20 موته كلنا. كم وصلنا؟ لو شوف كيف. لازم اركز. بسم الله. طيب هذه هنا. والله العظيم اني يا اخي على الطرف شو اسوي طيب؟ اقسم بالله ما ادري شلون جبت ذي. اشوى على بالي انه يسوي block. اشوى على الطرف يا رب. ايوه امشي. لا اصبر. عادي لا توزن في ذا جدار. Nice. انا على بالي انه لازم توزن بس okay. هنا وش ذا؟ Block jump. اوه block jump على تحت. اول مرة اشوف شيء زي كذا. Damn والله حلوة بس والله صعبة. على بالي انه سهلة والله ما دريت. والله حلوة ما دريت والله. يجيك جنب فتيك. تدري كيف؟ حبه حبه. ليش مستعجلين؟ استعجل انت، استعجل انا ما راح استعجل. روق بعدين. ايوه اسهل تصير. سلوم انت لا توقف حقتي هذه فكرتي. لا ليه؟ شفت شلون متنا؟ والله ما ادري. انا مستعجل اجل شكلي حط مؤقت. اصبر. لا سويت. لا اصبر ولا بنهزمه بس استعجلت فيها. شلون جبتها على طول؟ 2000 years سويتها. والله ما له داعي اني اوصل لك الموتات، ما له داعي. بسم الله. لا شفتك مت فجأة. Timing صح؟ ما ادري اذا timing ولا لا. الحمد لله. Fishing rod. هنا skip. هنا شو مكتوب؟ You need flower. Okay يعني لازم ناخذ هذا. مين يجيب اول؟ يا هذا انا خبره تعرف arena. القم. طب وبعدين؟ عشان تعدي المرحلة الظاهر بيقول عطني flower. اي والله. شوف ايش طلع لي. ناظر اني ريان. اوه Sniper. والله خايس. لازم flower. لا ترجع. متسكر بعد. ايه لازم كل واحد ذا. طيب انا اصيد sniper ولا ما اصيد يعني ولا ايش؟ والله شلون صدت بسرعة انت؟ هاك. Okay يلا اسحب. Flower يقول. يا ساتر يا الاسلحة. وش ذا؟ شوف الحين بقول لهم طلعوا لي كذا، طلعوا لي flower يا شباب. يلا طلعوا لي. يلا. لا flower مو سمكة عادية يا شباب. ما اسمعوك زين. الو flower get him flower please guys. ما اي please لازم تتكلم انجليزي. ايه فهموا الحين انجليزي شفت؟ قايل لك تتكلمون انجليزي عشان كذا. Okay. هي ما اخذتها. بدلها بالسناره. الو ارم. Okay ما في حل كذا والله. قار راح الاغراض. 6 اشياء صدق الحمد لله راحت يعني فوق ما انه قلت راحت flower ريان. لا guys get him flower now don't hurry up please. طحت. Okay. يفهمون انجليزي، يفهمون انجليزي. لا تطيح، ارحم والديك. والله ان شاء الله ان شاء الله. والله ان شاء الله ان شاء الله. من الخوف. Okay عبد الله. طيب سلوم شوف ايش معنا. ليتني رايح. رح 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 رح. اصبر. طب Okay. 1 2. اوه قزاز قزاز قزاز. لا ايش تسوي يعني؟ لازم تنطه؟ لازم تنط القزاز، بس مو واضح. انا سقعت واحدة منهم. يلا راح قبل ما انا ارسم. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. الله اكبر. لا ولا على اخر شيء. راح راح راح. ما ادري شلون مت انا. برا برا. بسم الله. الزبدة خليك في الوسط. الله يعطيك العافية، تفعل الافخاخ. شكرا لك شكرا لك شكرا لك. شفتني شلون؟ اوه هذه تركض تطلق على هذه ديم. لعبتي لعبتي لعبتي. بسم الله. لعبتك. يلا راح. اوه قاعد في الباب قزاز كامل يعني. انا على بالي كذا. لا حرام. يلا يا وحش. بسم الله يا وحش. بسم الله. هاي والله ما وقفت. بسم الله على بركة الله. بسم الله. اخر واحد خلاص. لا تكفى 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 موت ريان. تكفى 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 تكفى. ما ليش بالله يا الله. بسم الله. طيب شوف هذه لعبتي. من راح؟ يا ربي يموت. لعبتي اقول لك. قلت لك لعبتي. معطينك اشياء سهلة يا رجال. يلا بروح الهيد هذه. بسم الله. Okay بسم الله بسم الله. اطيح هنا. تعديت للاسف. وش صار؟ وش صار اللي عندك؟ شو اسمه shadow. اوه مسار كامل حق الدكشان اللي تلف يمين يسار يمين يسار يمين يسار يمين يسار. بسم الله. لا دفيتني سلوم. اما دفيتك شلون؟ والله العظيم ما ادري كيف. لا بس انت عندك من دفيت. اصبر. بسم الله بسم الله بسم الله. Yes الحمد لله. والله اني عارف اني ما اعرف لها هذه. Shadow تذكرت map صورناه في رمضان مو باللي راح. أيوة. اللي قبله والله وانشبنا فيه وما خلصنا ال map. ثبت shadow ترى. اشوف شيء يعني shadow وقزاز شلون اشوف بالله؟ شوف لازم اخر مسار. اخر شيء اي سيده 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 بعدين فوق. Easy. سبيسات سبيسات سبيسات. Okay الحمد لله على السلامة. الله يسلم. بسم الله. معي يشيل هذا وشو؟ Okay هذه موته. هذه موته. بسم الله. هذه لعبتي لعبتي. بسم الله. زحلقه صح؟ فيها زحلقه، ممكن فيها زحلقه. فيها زحلقه بتموت كل شوي. وهي لنا كم؟ واحد. والله تزحلق يا اخي. والله العظيم انها صعبة. قريب من بعض يا اخي. اسمع عندي فكرة. ايش فكرتي؟ وش؟ اني ما اخذها باستعجال. شوف واحدة بعدين در. Okay لا تدرك. در. لا وش ذي؟ والله ذي المرحلة شكلها skip. شوف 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 لازم لف نفسك على جنب زي كذا. انا قاعد الف. Wow wow يا ساتر يا ساتر. لا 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 والله خبره خبره. والله انها صعبة جد صعبة. اوه اعرف بس اطقطق عليك. اعرف كذاب مرة. الو اوه معك سيف. ابي ابي ابي. اصبر نروح قدام. Go up Go up لعبتي. انا على بالي انه هو اللي تشتغل عليه يعني تخلي عليه ال aim. الحمد لله انك ما شفتني. ما ضغطت right click، ضغطت left click. Okay go up. طيب وين اروح؟ Oh my God Nice. والله العظيم ال map جامد مرة. والله جامد مرة. حلو. Okay صح فوق بس. بعدين لعبتي. لا بي Respawn. ان الصوت مو مخليك في حالك. والله الله يعطيه العافية انه علمنا. Thank you فلافي موندا. والله thank you والله. Okay على بالي انه والله رهيب. شوف كيف. على بالي ولا Press this button, sit back and relax. لا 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 انا ما ابغى. نبغى نتعب. ايه مسكر اصلا. اما okay يلا. Sit back and relax. اوه تعبت يا اخي. اقطع ام الغيش. والله العظيم متعه يا اخي بالصراحه. الله وش ذا؟ الله Glitch فورتنايت شبابي. ها مليون like. الو صار. اوه هذه الو يو تذكرت ذاك ال map. شوف وين اللي فوق. اي راح هنا راح هنا يسار قدام. والله ما انتبهت لهذه انا. لو انا طاير لو يوم نزلت مو انا طاير. والله حلوة. والله بغيت تطلق علي بس مو جاتني اصلا. وين؟ وين وداني؟ وداني. اما وداك. Okay والله وداني. الى وين؟ انزل هنا. شوف. Okay شكله اخر level. اي والله 29. GG والله nice map. يقطع ام الغلط. 46. تدري انك كنت متقدم عليك ثلاث موتات انك مت ب shadow كم مرة. المفروض اخر مرحلة يا اخي تكون مو بذا، تكون diable يعني تقدر تموت فيها. ما في اخر راوندين كلها ما تموت فيها الظاهر. شوف شوف بلقم اللامه كبري. ايوه. ايوه والله ما تبغى تدخل كوبري. ايوه مهارات ثلاث نجوم انت. طيب يعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. قناة ريان في ال description، كود ال map في ال description، ولا تنسون كود لايك تشوفوا VSL. لا تكسروا بالدعم في هذا المقطع، like، اشتراك، فعل زر التنبيهات، ونشوفكم على خير. سلام.